هاتي رغيف عيش زي ده كده وكوباية مية، وتعالى اقولك بقى على فكرة جديدة هتعملي بيها وصفة حلوة جدا جدا. عايزة اقولك بقى ان الوصفة دي مفيش حد اسمه ما بيحبهاش، ولادي خلصوا العيدية بتاعتهم على الوصفة دي مع انها سهلة جدا. يلا بينا نعملها مع بعض، بس يا ريت قبل ما نبدأ الفيديو نصلي على الرسول واكتبوا لي بتتابعوني من اي بلد. في بولة بقى او طبق كده هنحط رغيف عيش شامي، حتى لو بايت مش شرط يكون طازة، اهم حاجة ان هو يكون نص سوا، يعني يكون لونه ابيض كده. هننقعه كده في كوبايتين من المية وهنركنه كده على جنب. دي كانت اول خطوة، وتعالوا بقى نشوف الخطوة التانية. هنجيب نص كوباية مية، هنحط فيها معلقة من السكر، معلقة من الدقيق، معلقة هرمية من الخميرة الفورية أو كيس خميرة فورية يعني، وهنقلبهم كويس جدا مع بعض. المية مية فترة، مش مية سخنة ولا مية ساقعة. هنقلبهم كويس جدا جدا وهنركنهم على جنب كده في مكان دافي. نيجي بقى للخطوة اللي بعد كده. العيش خلاص باش خالص اهو، رغيف العيش اللي احنا حاطينه في كوبايتين من المية باش خالص. هنضيف عليه كوباية من الدقيق، دقيق لجميع الاستخدامات، مش شرط يكون دقيق معين. هنقلب كل ده كده بالمضرب كويس جدا جدا لحد ما الدقيق يختفي تماما. وكمان العيش هو بايش فهينضرب معانا، هيتخفق معانا ومش هيبقى ليه اثر خالص. تعالوا بقى كده هنجيب حلة هنحط فيها 4 كوبايات من المية بنفس الكوباية اللي انا عايرت بيها الدقيق، وهنسيبهم لحد ما يغلوا خالص وننزل عليهم بالخليط اللي احنا عملناه ده، اللي هو الدقيق بالعيش بالمية. تمام. هنقلب بقى كده باستمرار. اول واحنا بنصب الخليط كده بيكون ايدينا شغالة بالمضرب علشان ما يكلكحش مننا، وكأننا بنعمل بشاميل كده. انا عايزة الخليط بتاعي يبقى ناعم خالص. هنسيبه بقى كده على النار لحد ما يغلي ويعمل فقاقيع. يبقى كده خلاص الدقيق بتاعي استوى. انا عايزة اسوي الدقيق بتاعي خالص، ما يبقاش فيه يعني طعم الدقيق خالص. تمام كده. انا طفيت خلاص البوتاجاز، هسيبه لحد ما يبرد كده ويهدى، يبقى يعني سخن كده عشان نضربه في الخلاط بس الخلاط ما يتحرقش. تمام. انا بوريكم هنا، بصوا السمك بتاعه عامل ازاي. هو ده السمك المطلوب. هجيب بقى الخميرة بتاعتي اللي انا كنت عاملاها قبل كده اهيت، بصوا خمرت ازاي. هنحطها على الخليط ده، واوعوا يكون الخليط لسه سخن علشان ما نموتش الخميرة، يعني ده هيوقف يعني مش هيخلي الخميرة تبقى نشطة. احنا مش عايزين كده، احنا عايزين الخليط يكون دافي. هنحط عليه الخميرة بقى ونقلبهم كده مع بعض، وهنجيب شفشق الخلاط وهنفضي فيه الكلام ده كله مع بعضه. طيب هنضيف ايه على المكونات دي بقى؟ هضيف كوباية من السكر. انا خليت شوية كده على جنب لحد ما اشوف السكر بتاعي مظبوط ولا لا. حطيت كيسين من الفانيليا. هضيف ربع معلقة صغيرة من الكربوناتو، ورشة من ملح الليمون، رشة بسيطة قوي كده، ومعلقة من ماء الورد. وهضرب الكلام ده كله مع بعضه كده في الخلاط كويس قوي، وبعد كده هنصفيه بمصفى سلكي ضيقة. هسيبه بقى لحد ما يخمر تاني. هو الخليط لسه دافي والسمك بتاعه هو زي ما انتم شايفين لسه هيتقل اكتر من كده. تمام. هنا بقى كان اختمر خالص والحجم بتاعه اتضاعف. فلازم مهم جدا ان احنا يعني نحطه في حاجة يبقى الكمية لحد النص، لانه لسه الكمية بتاعته بتتضاعف وبيعمل فوم كتير كده وبيتقل زي ما انتم شايفين. بصوا الفوم بتاعه عامل بقى خفيف كده، يعني مش خفيف المية يعني ان هو سايل خفيف، لا يعني السمك بتاعه تحس ان هو فوم خفيف كده، يعني في ايدك كده تشيليه كأنك مش شايله حاجه. حطوها بقى في التلاجة تسقع قبل ما تقدموها، او حط لها مكعبات تلج كده زي ما انا عملت لو انتم مستعجلين. وطبعا قبل ما تخلص البوظه يعني اخر شويه كده، بدل ما تحطوا عيش خلوا شويه تعملوهم زي خميره تاني، لان دي بقى هي السر بتاعها. بجد جربوها وقولوا لي بتسموها ايه ببلدكم. احنا عندنا في مصر بنقول عليها بوظه، انتوا ببلدكم بتسموها ايه؟ حلوه قوي، بترطب على القلب وكلها فوائد.